اهلا وسهلا بيكم في قناتي هنور ارت. النهارده هعمل شنطه بغرزه جديده وسهله بخيط الجلد الصناعي. الخيط دوت خيط صيني اشتريته من علي اكسبريس. الخيط عريض ولمعته قويه. مقاسات الشبك بالسنتيمتر موضحه على الشاشه، وطول البلاستيك 36 سنتيمتر، والمربعات مربعات كبيره مقاسها 4 مللي. مواصفات الخيط موضحة على الشاشة. اللي أنا فهمته هو إن وزن الخيط 100 جرام، وباقي المواصفات مكتوبة باللغة الصينية. الخيط بيتمط شبه الأستيك. عرض الخيط 2 سنتيمتر، ولما بيكون مبروم بيكون عرض الخيط نص سنتيمتر. بالنسبة لتقسيمة الغرز هوضحها دلوقتي على الشاشة. هعد من أول مربع: 1 2 3 4 5 6 7. من عند العلامة بعد مرة تانية: 1 2 3 4 5 6 7. من عند العلامة بعد مرة تانية: 1 2 3 4 5 6 7. من عند العلامة بعد مرة تانية: 1 2 3 4 5 6 7. ومن عند آخر علامة بعد: 1 2 3 4 5 6 7. لو انتي لسه مبتدئة وبتجربي الغرز لأول مرة، اشتغلي من الجزء الداخلي للشنطة وحطي العلامات في الجزء ده. ولو عملتي الغرز دي قبل كده وفهمها كويس، اشتغلي من عند القلاب. اول حاجة بسحب الخيط. الميزة في الخيط دوت انك لما تستعملي خيط طويل لمعته مش بتتغير، بس برضو علشان احافظ على الخيط استعملت بس نص متر، ونص متر ده بيسهل من عمل الغرز وبرم الخيط. بدخل الإبرة في أول مربع فوق العلامة، واسحب الخيط وابرم الخيط وادخله في آخر مربع من طرف البلاستيك. بسحب الخيط على 7 مربعات زي ما قسمنا العلامات. النص فين؟ بعد من أول علامة: 1 2 3 4. المربع رقم 4، بس هاجي من تحت الخيط هدخل الإبرة واسحب الخيط. لو عديت من الناحية التانية: 1 2 3 4. المربع رقم 4 هو ده اللي بدخل فيه الإبرة من تحت الخيط. بعد من أول مربع سحبت فيه الخيط: 1 2 3. المربع رقم 3 بسحب الخيط وابرمه. أعد من أول غرزة بالعرض: 1 2 3. هسحب الخيط من هنا بالشكل ده، وأكرر أول غرزة بالظبط على 7 مربعات بالعرض. هدخل الإبرة في آخر الصف. دي كده الغرزة الأساسية اللي هكمل بيها باقي الصف. عايزة أعمل غرزة تانية من تحت الخيط اللي هو بالعرض. هسحب الخيط وأعد 3 مربعات من بداية دخول الخيط. المربع رقم 3 بسحب الخيط بالطول وابرمه كويس، وبعدين بكرر الغرزة بالعرض. ده كده شكل النمط اللي هتكون عليه الغرزة: 7 مربعات بالعرض و3 بالطول. الغرزة شبه حرف الاتش بس بالعرض. هكرر بنفس الطريقة وبنفس النمط الغرز لنهاية الصف. يبقى أنا بعدي من تحت الخيط، بعد 3 مربعات بالطول وبعدين 7 بالعرض. عايزة أبدأ في الصف التاني. هبدأ منين؟ هبدأ من هنا من تحت الخيط اللي هو الخيط اللي بالطول. بسحب الإبرة وأعد 7 مربعات من بداية دخول الخيط، وأنا بسحب الخيط بحافظ عليه مبروم. هعد من أول هنا المربع اللي دخل فيه الخيط: 1 2 3 4 5 6 7. عند مربع رقم 7 بسحب الخيط وأبرمه، وبعدين أرتفع من النص بالظبط عند الصف اللي فيه العلامة
ومن تحت الخيط هسحب الإبرة وأعد 3 مربعات بالطول. هكرر النمط وهكرر الغرزة بالطول وبالعرض بنفس الطريقة. يهمني بس تعرفوا ازاي الصف التاني هيبدأ منين. سحبت الخيط في نفس الصف وهشتغل بالعرض غرزة تحت الخيط الخيط الصف الأول، وهتكون الغرز متداخلة بالشكل ده. يعني أنا كنت قصدي إن أنا استعمل لونين من الخيط علشان تكون واضحة معاكم. هنا هرتفع 3 وبعد كده هعمل غرزة بالعرض على 7 مربعات، وهيكمل الصف بنفس الطريقة لغاية نهاية الصف. طيب هبدأ الصف الثالث. هبدأ من عند العلامة واسحب الخيط واروح عند العلامة التانية، العلامة الزرقاء، اسحب الخيط من هنا وابرم الخيط وابدأ اكرر الغرز. يبقى هنلاحظ ان العلامات اشتركت فيها الغرز مع بعضها. فدلوقتي عملت غرزة بالعرض، هبدأ ارتفع 3 مربعات بالطول واكرر بالعرض 7 واكمل الغرزة بنفس الطريقة. انا اللي يهمني هو انكم تعرفوا بداية الصف بتكون عاملة ازاي، بداية الصف التاني والتالت، وهيتكرروا بنفس التوالي على العلامات زي ما هوضح بعد كده. دلوقتي بدأت في الصف الرابع، دي هتكون بدايته زي الصف التاني، والصف الخامس هيكون زي الصف التالت والصف الأول، وهيكملوا مع بعض بالشكل ده. تعالوا نوضح دلوقتي بعد ما انتهيت من صفوف الغرز دي هتكون شكل بداية الغرز. بدأت بالخيط الأسود عند العلامات، أنا هنا شلت العلامات بس هرجعها تاني. يبقى بداية ونهاية الغرز اشتركت فيها صفوف العلامات، كل علامة اشترك فيها صف من صفوف الغرز. بالنسبة للون الفضي، الخيط الموجود هنا ده هيتسحب على الطرف البلاستيك، مش هيتسحب في الصف اللي قبليه. يعني انا هاخد هنا طرف البلاستيك بالإبرة وادخله في اي غرزة قريبة واشد الخيط. انا عايزة ده يكون شكل نهاية الصف بالنسبة للون الفضي فقط، واللون ده برضو هيكون نفس الفكرة، هيتسحب من بره. طيب وصلت لنهاية الصف من الناحية التانية، هنلاحظ هنا ان نفس النهايات ونفس ترتيب الغرز في البداية زي النهاية. دلوقتي انا بكمل اخر غرزة في اول صف عملته اللي هو اللون الاسود، وبعد كده هبدأ اعمل غرز على اطراف البلاستيك. بس نلاحظ ان انا اتبقى معايا هنا صف واحد، ومن الناحية التانية بدأت برضو سبت صف واحد، فالاتنين زي بعض بالظبط. يبقى بداية الصفوف زي نهاية الصفوف، مفيش اي اختلاف في الارقام. لما اعمل غرز على اطراف البلاستيك هعملها من الصف التاني، هعملها من تاني مربع مش من اول مربع. يبقى انا هنا بدخل ابرة فين؟ في تاني مربع موجود في طرف البلاستيك، وبلف الخيط حواليه، وبعمل كده في الطرفين البلاستيك اللي هيكونوا في الشنطة من جوه ومن بره. لما الخيط بيقرب يخلص بمسك الإبرة بالعكس وبدخلها بالمقلوب وبسحبه من الناحية التانية. ده لو أنا شايفة إن هي فعلا هتكفي بالظبط. لو مش هتكفي بالظبط ممكن أبدأ بخيط جديد، بس فكرة إن أنا في الطرف مش عايزة زحمة خيوط ومش عايزة يكون في خيط زيادة. هبدأ دلوقتي أقص أطراف الخيوط الزيادة، وفاضل معايا في الجزء دوت هي الغرز او الفراغات الموجودة في جنب الشنطة، هعمل عليها غرز في الاطراف. تقريبا موجود هنا 4 مربعات او 4 فراغات، فهدخل فيها الابرة واسحب الخيط
واملأ الفراغات ديت بغرز باللون الفضي في كل صف من الجوانب. يبقى دي هتكون غرز موجودة فين؟ في جوانب الشنطة. هكمل الغرز لغاية نهاية الصف، ومن الناحية التانية هيكون ليها نفس الشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي في الجوانب. في عندي هنا طرف خيط في الطرف مش هينفع ان هو يتسحب بالإبرة تحت اي غرزة، فهجيب إبرة وخيط ملابس وهخيط طرف الخيط دوت بالطريقة اللي احنا شايفينها وأثبت طرف الخيط. بعد ما خلصت الغرز في اطراف البلاستيك، عايزاكم تلاحظوا معايا النهاية ازاي متشابهة وازاي هي متطابقة زي بعض بالظبط، مفيش اي اختلاف في بداية الغرز ونهاية الغرز. الاتنين نفس الشكل، الارقام مظبوطة والتقسيمة مظبوطة، فبتطلع معايا النتيجة بالشكل ده. هبدأ دلوقتي اشتغل في جنب الشنطة واعمل غرز على الجوانب. هسيب اول صف واسيب تاني صف، اجي من اول صف التالت من اول هنا المربع الموجود في الطرف هسحب الخيط واجيبه من الناحية التانية هسحبه. ملحوظة، زي ما كانت الغرز على سبع فراغات او 7 مربعات، في الجنب بالظبط موجود 7 مربعات، يبقى سحبت الخيط على 7 مربعات. لو عدينا الفراغات مع بعض هنلاقي ان هما 7. هسحب الخيط من تحت الخيط اللي بالعرض وهعديه في المربع اللي بعديه على طول. انا مش هشتغل دلوقتي بالنمط وهربط الخيط. بقى دلوقتي انا مش هشتغل بالنمط، انا هغير في شكل النمط الغرزة شوية علشان خاطر مقاس الحلقة المعدنية الموجود معايا يتناسب مع الغرز. فهبدأ دلوقتي اربط الحلقة المعدنية بالشكل اللي احنا شايفينه دلوقتي. الفكرة في مقاس الجانش او مقاس الحلقة المعدنية بيأثر معايا وبيفرق معايا في تقسيمة الغرز في الجنب. لو كان في مقاس مستطيل موجود معايا او مربع على قد الجنب بالظبط، كان ممكن يكون في اختلاف في تقسيمة الغرز وممكن يتغير مكانه من المكان ده ينزل تحت شوية. فدلوقتي بعد ما خلصت ربط الحلقة المعدنية، مهم جدا ان طرف الخيط ده يدخل ما بين غرز الربط. انا نسيت هنا فهدخله ما بين غرز الربط، بس واحدة بس، كان المفروض ادخله في باقي الغرز. ده علشان بس يثبت معايا الحلقة المعدنية. طيب بعد ما خلصت ربط من هنا، هاجي بقى ادخل في النص بالظبط كأني بشتغل بالنمط اللي انا بدأت بيه، بس برضو هعديه من مربع واحد بس. يعني مش شرط ان انتي تبداي معايا نفس الطريقة، لو انتي ما عندكيش نفس الجنش ممكن تختلف معاكي الطريقة. بريح الخيط هنا، مش عايزاه مشدود، هوسعه لان انا هحتاج ادخل فيه الخيط تحتيه، الخيط اللي هو باللون الفضي، فمحتاجة يكون واسع. من اول هنا هتبدأ الغرز تشتغل بالنمط اللي احنا بدأنا بيه، 7 بالعرض و3 بالطول، وهكمل الغرز كده بنفس النمط اللي احنا بدأنا بيه. يبقى الاختلاف كان موجود في بداية تركيب الجانش علشان خاطر مقاس وشكل الجانش كان يعني صغير شوية، فكنت محتاجة ان انا اعمل له غرزة تكون قدر الامكان تحافظ على شكل النمط. هكمل الغرز لنهاية الصف بنفس النمط اللي احنا اشتغلنا بيه، ولما بوصل للنهاية بكمل اخر غرزة بالعرض باللون الاسود على 7 مربعات،
وده بيكون شكل الغرز في الجوانب باللون الأسود. بعد ما بخلص اللون الأسود بسحب اللون الفضي، أبدأ أشتغل في الفراغات الموجودة في الجوانب. بس أول حاجة عندي، أول فراغ موجود عندي هو الفراغ الموجود في قاعدة الشنطة. هسحب الإبرة من هنا، شايفين من عند الزاوية، وبعدين بعديه من الناحية التانية في المربع اللي زيه بالظبط، واسحب الخيط وابرمه. بعد ما ابرم الخيط هبدأ دلوقتي اعمل غرز في اطراف البلاستيك زي ما عملتها في الجوانب الاساسية للشنطة، وهكمل كده لغاية لما اوصل لطرف الجوانب. في البداية قلتلك ان انا محتاجة اريح الخيط عشان هعدي تحتيه الخيط الفضي، فانا وصلت دلوقتي للنقطة دي علشان انا عندي الخيط مسحوب على مربع واحد مش 3، فما كنتش عايزة اشد الخيط. فهكمل الغرز هنا واحاول ان انا ابرم الخيط قدر الامكان واخلي شكله متناسق، ومن الناحية التانية هعمل نفس الخطوة. فوق الجانش نفس الفكرة، الخيط بالطول مسحوب على مربع واحد مش على 3، فبدخل إبرة وأكمل الغرز بالجنب بنفس الشكل. وصلت بقى للمربع ده، هعمل غرزة شبه الغرزة اللي موجودة تحت في قاعدة الشنطة، غرزة بالعرض على 7 مربعات. هعملها بالشكل ده، وبعد كده هبدأ أعمل غرز على أطراف البلاستيك. هعمل الغرزة على مربعين، أو هسحب الخيط على مربعين. من المربع التاني بسحب الخيط واخلي الخيط يلف حوالين البلاستيك وأغطي أطراف البلاستيك تماما. اكتملت كل الغرز في الشنطة البلاستيك. فاضل معايا خطوة أخيرة، هي إن أنا أثبت أطراف الخيوط من الخلف. ممكن تعملي الخيوط تخيطيها بالإبرة والخيط بالشكل ده. لو تلاحظي إن أنا بستعمل خيط واحد بستعمله في كل ربطة من ربط أطراف الخيوط، وممكن الخيط لما يخلص تربطيه أو تخيطيه مع خيط جديد. فدي برضو يعني طريقة تانية ممكن تعملي بيها الغرز أو تكملي بيها الغرز. كل طرف خيط موجود بخيطه مع بعض علشان أثبتهم وأكون متأكدة إن مفيش خيط احتمال إن هو يريح أو إن هو يتفك بعد ما خلص الشنطة. بجهز البطانة وبفردها وأبدأ أحط عليها شبك البلاستيك. بجيب بعد كده المقص وابدأ اقص وابعد عن البلاستيك حوالي 2 سنتيمتر، واقص البطانة حوالين البلاستيك من كل ناحية. بعد ما انتهيت من القص بقلب البطانة مع البلاستيك مع بعض، واجيب مشابك فاثبت بيها البطانة. مش عايزة المشبك يلمس خيط الجلد، فبثبت الجوانب بالشكل ده ما عدا جنب واحد بس اللي انا هبدأ اخيط فيه. بتني طرف القماش وادخل الابرة وابدأ اخيط.
بدخل الإبرة من الخيط الجلد من أول هنا، علشان أنا عاملة رابطة للخيط فمش عايزاها تبان، فبدخلها من تحت، بخليها كده مستخبية. بعد كده أبدأ أخيط طرف البطانة مع الخيط الجلد مع بعض. اكتمل قص البطانة ولا ما اكتملش؟ لسه ما اكتملش، لسه عندي الجوانب البطانة محتاجة تتقص، فهقصها على قد ما انا محتاجة علشان اتني الطرف القماش علشان اخيط. فهقص بالظبط كده على قد ما انا محتاجة، ما زودش عن كده واكون حريصة جدا. جيت اتني القماش هنا لقيت ان في زحمة قماش، فهقص الزيادة وارجع اتني طرف القماش واكمل خياطة. شايفين هنا القص على قد بالظبط مقاس الزاوية، لان لو في قص زيادة هيعمل لك مشكلة في الجوانب وهتبقى شكلها مش حلو. فمش مشكلة اقص كل شوية حتة صغيرة، بس المهم ان هي تكون مظبوطة على قد الزوايا بالظبط. هكمل الخياطة في كل جوانب البطانة. بعد ما انتهيت هيكون ده شكلها في كل ناحية. الخطوة اللي بعد كده هي خطوة ربط جوانب الشنطة. هستعمل اللون الفضي وهبدأ أدخل الإبرة في أول مربع موجود في الزاوية من هنا، ومن الناحية التانية برضو في المربع الموجود في الزاوية هدخل فيه الإبرة وأسحب الخيط. لما بسحب الخيط عايزاه يكون مبروم، مش عايزاه يكون مقلوب، عايزاه ياخد الشكل ده. الشكل اللي أنا ماسكاه بإيدي هو ده الشكل اللي هيظهر من بره. أبرم الخيط وأخليه مظبوط علشان يكون من بره شكله متناسق. وبحتفظ بطرف الخيط علشان هيدخل ما بين غرز الربط وهثبت بيه الغرز. مع كل خيط بيتشد لازم يتبرم من بره ومن جوه لغاية لما يديني الشكل اللي احنا شايفينه ده دلوقتي. طيب بكمل الربط ما بين الجوانب، وبدخل الإبرة في المربعات الموجودة في الجوانب، وكل مرة بكون حريصة على ان الخيط ياخد نفس الشكل ويكون مبروم بطريقة كويسة، وطرف الخيط لازم يدخل ما بين غرز الربط. بشتغل اول ربطتين بالشكل ده واثبت بداية ربط الخيط. بعد كده امسك الجوانب مع بعضها وادخل الابرة بالشكل ده مربعين مع بعض مرة واحدة على طول. بسحب الابرة واخيط من بره. ده بيكون اسهل لي، بس الاول بعد ما اخلص بداية ربط الزوايا مع بعضها.
الخيط مع كتر الاستعمال بتلاقي ان هو بدأ يتبرم لوحده، بيبدأ يفهم بقى، فتلاقي ان الموضوع بقى سهل، وبتلاقي ان البرم دلوقتي بقى اسهل من الاول. طيب في عندي في الجوانب فوق الجنش هنا في مربع اللي هو الموجود في الزاوية او موجود في الطرف. المربع ده هشتغل فيه من ناحيتين. هشتغل فيه مرة غرزة من فوق عشان اغطي طرف البلاستيك من فوق في الجنش من اول هنا، شايفة؟ هدخل ابرة في المربع ده، تاني مربع، واسحبه من فوق، اخليه يكمل الغرز اللي هي اللي بتغطي البلاستيك. بعد كده اكمل ربط، بدخل ابرة مرة تانية هنا في المربع الموجود في الطرف واكمل الربط. دي كده اخر غرزة بربط فيها الجنبين مع بعض. الغرز اللي جاية بعد كده هتكون غرز تغطية البلاستيك. يبقى انا كده خلصت الربط مع بعض. هبدأ بقى ايه؟ اغطي اطراف البلاستيك بغرز، وادخل ابرة في كل مربع موجود في الاطراف، واغطي البلاستيك تماما لغاية لما اوصل لاخر الصف. وصلت للمربع الموجود في الزاوية. هبدأ ان انا اعمل فيه غرزة اخيرة من الجنب ده. بعد كده بدخل ابرة في المربع التاني اللي هو من هنا، واعمل غرزة على مربعين. دي كده هتكون نهاية الطرف البلاستيك من الناحية دي ومن الناحية التانية. بقص طرف الخيط. مش عايزة افك البطانة المرة دي عشان ده خيط بيتخيط، ممكن يتخيط تحت البطانة، فبالإبرة كده بزقه وبدخله جوه تحت البطانة. بعد كده بجيب إبرة وخيط ملابس وخيط الخيط مع البطانة مع بعضهم وأثبتهم مع بعض. بالنسبة لربط الشنطة من الجنب، متبقي هنا عندي طرف خيط، وعندي لسه في جزء ما اكتملش، محتاجة زاوية أخيرة. بمسك الإبرة بالمقلوب وبدخلها من جوه واسحب الخيط على طرف البلاستيك، بسحبه على مربعين اتنين بالشكل ده. طيب طرف الخيط هخيطه من جوه. هستعمل إبرة خياطة ملابس، بس هستعمل معاها خيط شفاف، خيط شفاف رفيع، علشان الخيط ده هيظهر من بره الشنطة، فلازم ما يبانش وما يكونش شكله واضح. فهدخل الإبرة في الخيط وابدأ اخيطها من جوه. فحاول قدر الامكان ان انا ادخل الابرة في الفراغات الموجودة في الجوانب، واثبت وخيط طرف الخيط من جوه. لو في لسه اي غرزة مش مظبوطة بظبطها بالإبرة التنظيف.
ما بستعملش ايدي في شد الخيط بعد ما بنتهي من الغرز. بجهز معايا قفل المسطرة، بيكون معايا 3 مسامير، وبدخل القفل في النص بالظبط واضغط عليه. بعد ما بضغط عليه بقلب الشنطة من الناحية التانية وابدأ اركب ال3 مسامير من جوه. انتهيت من ربط المسامير. الخطوة اللي بعد كده بركب الجزء التاني من القفل واحدد ليه مكان في المنتصف بالظبط. بقفل الشنطة وخلي بالي ان الشنطة بتقفل كويس، مش بتميل لأي جنب من الجوانب، موجودة في النص بالظبط. بعد كده ما اتأكد ان ده المكان المظبوط بفك القفل واثبت القفل اثبت الجزء التاني من القفل من جوه. ولما بثبت الجزء التاني من القفل بدخله بحرص. انا عندي سنين معدن موجودين في الجزء التاني من القفل، بدخلهم بحرص بحيث ان انا ما اقطعش البلاستيك واتني اطراف المعدن تحت البطانة علشان اثبت القفل. كده قفلت ركبتهم خلاص وقفلت الشنطة كويس. فاضل معايا خطوة اخيرة، هي خطوة الحزام اللي هركبه في الشنطة. كانت مشكلتي في الحزام هي ان الحزام المعدن الفضي مش جايب نفس درجة لون القماش، فاستعملت الحزام الاسود، وكانت المشكلة اللي فيه هي ان الاكسسوارات اللي فيه او المعدن اللي فيه لونه ذهبي وانا بستعملها هنا اللون الفضي. فكنت محتارة مش عارفة يعني ايه اللي ممكن يكون لايق معاه. كان فيه هنا حزام لونه فضي برضو حسيت ان هو مش جايب نفس الدرجة، ونفس المشكلة ان المعدن اللي فيه لونه ذهبي مش فضي. في حاجة أخيرة عايزة أقولها، إن اللي اتبقى من الخيط من البكر الأسود والفضي حوالي تقريبا كده 100 جرام، هشتغل بيهم إن شاء الله موديل تاني. أتمنى يكون الفيديو عجبكم، ولو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد، وتابعوني في فيديو جديد وفكرة جديدة إن شاء الله.